السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله جميعا. هذا النور الصحابي الذي سنتكلم عنه في هذه الحلقة هو أحد أخوين، ولهما موقف جميل في غزوة أحد. الأخ الأكبر سقط درعه في الغزوة وسط القتال مع المشركين، فقام الأخ الأصغر ونزع درعه وقال له: خذ درعي والبسه، فرفض، فقال: أقسمت عليك أن تلبس درعي، فلبس درعه ثم نزعه وقال: إني أريد الشهادة كما تريد أنت الشهادة. ولم يلبس أي منهم الدرع وقاتل المشركين بحثا عن الشهادة. من هما؟ الأخ الأكبر هو زيد بن الخطاب، والأخ الأصغر هو عمر بن الخطاب. حديثنا في هذه الحلقة هو عن زيد بن الخطاب. شفت كيف يبحثون عن الشهادة، يبحثون عن رضا الله سبحانه وتعالى. هذه كانت حياتهم، وكان بينهم إيثار. الواحد يؤثر على نفسه، مستعد الواحد يموت بس عشان يحمي أخوه. لهالدرجة أنا أموت بس أخوي يعيش، أنا أموت لكن أخوي يكون بصحة وعافية. كم نحتاج إلى مثل هذه الأخلاق وإلى مثل هذه المشاعر في هذه الأيام. والواحد منهم كان يجتمع مع الآخر على الطاعة، أخوان في جهاد مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ما أعظم هذا. ومن هو زيد بن الخطاب؟ زيد بن الخطاب كان أسمرا، كان طويلا، كان كما قلنا أكبر من عمر بن الخطاب، أسلم قبل عمر بن الخطاب، وهاجر إلى المدينة مع عمر بن الخطاب. وبعدما هاجر إلى المدينة النبي محمد صلى الله عليه وسلم آخى بين زيد بن الخطاب وبين معن العجلاني. ولزيد ومعن موقفا عجيبا سنذكره في آخر الحلقة. من المواقف التي مر بها زيد بن الخطاب أنه رأى عبد الله بن عمر يطارد أحد الحيات، فقال له: مهلا يا عبد الله. فقال عبد الله: إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال: اقتلوا الحيات، فإني بعد هذا الحديث لا أرى حية إلا أقتلها. عبد الله بن عمر كان متتبع للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، مطيعا له. فقال له زيد بن الخطاب: ولكنه نهى عن ذوات البيوت. هذا الحديث في صحيح مسلم. من الفوائد لهذا الموقف أن الواحد لما يكون عنده علم يستطيع أنه ينهى، أنه يأمر بالطريقة الصحيحة، يستطيع أنه يوجه، يستطيع أنه يأمر بالمعروف، يستطيع أنه ينهى عن المنكر. الواحد لما يكون عنده علم يستطيع أن يعبد الله سبحانه وتعالى على بصيرة. فهذا تشجيع لنا أن الواحد يتعلم. حديث واحد تتعلم قد يغير حياتك، قد يجعلك تغير أفعال كثيرة في حياتك من حديث واحد فقط. وأيضا ثقافة النصح والتوجيه. قد نكون في مجلس ونسمع مثلا غيبة، نسمع واحد يذكر أخطاء في الماضي أو معاصي ونسكت. إما نسكت إما نضحك، نستحي أن نتكلم أمام الناس أو نوجه أو نصحح. لا، بالعكس، النصيحة جميلة والتوجيه أجمل. زيد بن الخطاب كان من أهل بدر، وله فضل أهل بدر. وما فضل أهل بدر؟ حاطب بن أبي بلتعة أرسل مع امرأة إلى مكة وثيقة أو صحيفة يحذرهم من أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم حيأتي لفتح مكة، لأنه يخاف على أهله وأمواله هناك، مع أنه مؤمن ومن أهل بدر حاطب بن أبي بلتعة. فلما ذهب علي والزبير واسترجعا هذه الصحيفة من الامرأة كما أمرهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم، قال عمر للنبي محمد صلى الله عليه وسلم: اجعلني أضرب عنقه، يعني حاطب بن أبي بلتعة، فإنه خان الله ورسوله. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: يا عمر، وما أدراك أن الله اطلع على أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فقد وجبت لكم الجنة. يا الله، هذا فضل أهل بدر. الواحد قد يعمل عمل ويكون هذا العمل هو سبب دخوله إلى الجنة، فابحث لنفسك عن عمل خير بينك وبين ربك، أخلص فيه واجتهد فيه، لعل هذا العمل يكون سببا لدخولك الجنة حتى لو كثرت ذنوبك. ابحث عن هذا العمل
وأكثر من أعمال الخير. زيد بن الخطاب كان يكثر من أعمال الخير، شهد المشاهد كلها، بدر، أحد، الخندق، فتح مكة، كان يبحث عن الشهادة في سبيل الله. يعرف قول النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن لا يوجد أحد في الجنة إلا يعني يتمنى أن يرجع إلى الدنيا إلا الشهيد، يتمنى أن يرجع إلى الدنيا ويقتل 10 مرات لما يرى من الكرامة. يعلم حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن الشهيد له 6 خصال يغفر له من أول دفعة، ويرى مقعده في الجنة، ويجار من عذاب القبر، ويؤمن من الفزع الأكبر، ويلبس تاج الكرامة أو تاج الوقار، وأيضا يشفع في 70 من أهله، ويزوج 72 حورية من الحور العين. يعرف هذا، فكان لذلك يشارك في جميع المشاهد، في جميع الغزوات، يبحث عن الشهادة في سبيل الله. هل تحصل على الشهادة ولا لا؟ حنعرف ذلك بعد قليل. نكمل مع زيد بن الخطاب، هذا النور الذي كان يبحث عن الشهادة، لم يترك معركة أو مشهد إلا شارك فيها يبحث عن الشهادة. فهل رزق هذه الشهادة ولا لا؟ في معركة اليمامة اجتمع المسلمون بقيادة خالد بن وليد ضد المرتدين بقيادة مسيلمة الكذاب. خالد بن وليد أعطى راية المسلمين لمن؟ أعطاها لزيد، فكان في المقدمة، كان يحمل الراية ويقاتل. التحم الصفان، تقاتلوا، وكان قتالا شديدا وعنيفا حتى انكشف المسلمون. فقال زيد بن الخطاب: أما الرحال فلا رحال، وأما الرجال فلا رجال. ثم أخذ يصيح بأعلى صوته: اللهم إني أبرأ إليك من فرار أصحابي، أو قال: اللهم إني أعتذر إليك من فرار أصحابي، وأبرأ إليك مما يقوم به مسيلمة. وثبت، وما زال يحمل الراية ويحمل سيفه، وأخذ يقاتل يبحث عن الشهادة. وقتل الرحال بن عنفوة. من هو الرحال بن عنفوة؟ النبي محمد صلى الله عليه وسلم مرة من المرات على أبي هريرة وشخص اسمه فرات، وأيضا كان معهم الرحال بن عنفوة، 3 أشخاص كانوا مسلمين كلهم. وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: أحدكم ضرسه في النار مثل أحد. فخافوا. بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ارتد الرحال بن عنفوة، فكان مع جيش مسيلمة، فقتله زيد بن الخطاب. فأخذ زيد يقاتل ويقاتل، وثبت ثبات عجيب حتى قتل وسقطت رايته، استشهد في سبيل الله. سقطت الراية، أخذها سالم مولى أبي حذيفة، فقال المسلمون: إنا نخشى أن نؤتى من قبلك. فقال: بئس حامل القرآن أنا إن أتيتم من قبله. شوفوا الثبات، كيف ثبت المسلمون، لذلك انتصروا في تلك المعركة. فاستشهد زيد بن الخطاب كما كان يتمنى. جاء الخبر إلى أخيه عمر بن الخطاب، فحزن حزنا شديدا، حتى أن متمم بن نويرة سأله: ماذا لقيت من حزنك على زيد؟ قال: كنت أبكي حتى ذهبت عيني، فأخذت أيضا أبكي لكن بعيني السليمة، وأبكي وأبكي حتى أن عيني التي ذهبت جرت بالدمع. فقال متمم: إن هذا لحزن شديد على فقدان شخص. فقال عمر بن الخطاب: لو أني أعرف الشعر لكتبت له الشعر كما كتبت لأخيك. فقال له متمم: لو أن أخي مات في اليمامة لما بكيت عليه. فارتاح عمر، لأنه يعلم أن زيد قتل في سبيل الله، أن مأواه ومثواه جنة عرضها السماوات والأرض. وقال: رحم الله زيدا سبقني بالحسنيين، أسلم قبلي واستشهد قبلي. يا الله. وكان يقول: تأتيني الريح فأشم معها رائحة زيد. يا الله. هذا كان حزنه على أخيه، حتى أنه بعدها بفترة قابل أبو مريم الحنفي. من هو أبو مريم الحنفي؟ هو الذي قتل زيد بن الخطاب. وكان أبو مريم حينها قد أسلم، وقتها كان مرتد لكن رجع إلى الإسلام. فقابله عمر وقال له: أقتلت زيدا؟ فقال له: نعم، أكرمه الله بيدي ولم يهينني بيديه. يعني أكرمه الله بيدي لأني أنا قتلته فاستشهد، ولم يهينني بيديه أنه يقتلني وأنا مرتد كافر فأدخل النار. فأعجب عمر بهذا الكلام، وقال:
أحمد الله أن هداني وأرجعني إلى الدين قبل أن أموت. فسبحان الله قتله ومع ذلك رجع إلى هذا الدين. وعمر بن الخطاب رجل عظيم، يعني يعلم أنه أسلم وأن الإسلام يجب ما قبله، فلم يشره عليه، بل بالعكس كان مسرورا أنه رجع إلى هذا الدين حتى وأنه قاتل أخوه، لأن حياتهم كانت لله. زيد صحيح أنه قتل، لكن قتل في ماذا؟ قتل في سبيل الله، يعلم أن عاقبته خير. هذا هو حال الصادقين، يعيشون لهدف عظيم وهو أن يدخلون الجنة، يعيشون لإرضاء الله سبحانه وتعالى. ولذلك الله سبحانه وتعالى استجاب لهم، الله سبحانه وتعالى أعطاهم ما يريدون، فاستشهد زيد وكان من أفضل الصحابة، كان ممن يسعى إلى الخير. يوجد معلومة مهم أن نعلمها، ما هي؟ تذكرون معن العجلاني؟ قلنا أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم آخى بينه وبين زيد بن خطاب عندما قدم إلى المدينة. معن توفي واستشهد في اليمامة مع أخيه زيد بن خطاب، اجتمعوا في الدنيا وآخى بينهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وشاركوا في نفس المعركة واستشهدوا في نفس المعركة، فيجتمعون إخوانا في الدنيا وإخوانا في الآخرة عند الله سبحانه وتعالى في جنة عرضها السماوات والأرض. هذه هي الأخوة الصادقة. الأخوة الصادقة أن تجتمع على الخير، أن تجتمع على الطاعة، لا تجتمعون على المعاصي. أي شخص أخوك صديقك إذا اجتمعت معه على المعاصي فاترك، لا اجتماع إلا على طاعة الله سبحانه وتعالى، لا اجتماع إلا على الخير إلا فيما يرضي الله سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا مع هؤلاء الصحابة، هؤلاء الأنوار. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.